هو ده الكلام اللي هي قالته لي وطلبت مني ان اكلمك وابلغك ان هي هنا. هسيبكم مع بعض 5 دقايق. نادية نادية حبيبتي حضني يا عمي الوجدة، عايزة أحس بالأمان قبل ما أموت. بعد الشر عليك، تعالي تعالي. ليه كده يا بنتي؟ استعجلتي ليه يا نادية؟ خلاص يا عمتي تعبت، مبقاش في حاجة حواليا نظيفة. مروان أنا عارفة إن قلبك عمره ما هيصفالي وإن اللي أنا عملته كان كبير، وعارفة إن مفيش في قلبك ذرة حب ليا، بس أنا قلبي كان كبير، حبيتك الحب اللي عمرك ما حسيت بيه. الحب مش بالكلام يا نادية، حبيتيني كيف يعني؟ بالهم والغم اللي شلتيه طول وجودك في البيت الكبير، بالخناق مع امي طول الوقت، ولا بقفلتك على نفسك؟ اي حد كان يقول كلمه تاخدي جنب وتبقى ليله مش معديه وتبقى الايام كلها سوده. حبيتيني كيف يعني؟ لما قتلت ابويا وهاكي كنت فاكرة ان انا ناسي، بس انا كنت كاتم في نفسي عشان خاطر انت مرة. معقول هاخد طاري من مرة؟ مروان ما تنساش ان عبد الحكيم قتل ابوها، وبعدين احنا مش جايين نتعاتب، مش وقته الكلام ده خالص، كفاية اللي هي فيه. لا مش كفاية، لازم تعرف انها مش مظلومة ولا اداس عليها مرت عمي. لازم كل واحد يعرف هو حط نفسه فين، عشان بعد كده ما يلومش غير نفسه. انا كنت شايلك شيل، ايه طلبتيه وانا ما نفذتوش او قلت عليه لا؟ انت ما قدرتيش تستحملي كلمتين من امي ولا اي حاجة عشان خاطر مروان، لكن زينب حبيتني بجد ونسيت كل حاجة عشان خاطر مروان والبيت الكبير. زينب راحت لجبرية وقالت لها انت امي عشان خاطري، عشان الدنيا كلها تبقى وردي، لكن انتي ما شفتيش غير نفسك وبس، نفسك وبس يا نادية. صح عندك حق، بس انا اتظلمت، ابوك ظلمني وما قتل ابوي. كفايه مروان كفايه، كفايه يا ناديه. كل واحد فينا وقتها كان بيفكر في نفسه وبس. ما أنا هنا عشان أقول كفاية، خلاص مش هعيش قد اللي عشته. عارفة إن حبل المشنقة مستنيني وما خايفاش، بس عاوز أقول لك على حاجة. خلي بالك من زينة بنت عمتي، حطها جوا عينيك، اوعى في يوم تزعلها ولا تسيبها عشان واحدة تانية. لو الزمن يرجع تاني
في حضنك كانت حاجات كتير جوا اتغير. تعالي بنتي. استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. مش هسيبك والله العظيم ما هسيبك. ما تخافيش. بس انا قلقانه قوي على خالتي وعايزه اطمن عليها. لا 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 خالتك دي خلاص انسيها خالص شيليها من دماغي. انساها ده ايه؟ ما اقدرش. دي خيرها مغرقني. خير ايه اللي مغرقك؟ خير ايه اللي ما شفتك لابسه غويشه ولا حلق في ودنك ولا خاتم ولا حتى جزمه بكعب؟ يا اخويا على الاقل ستراني. ستراكي. بقول لك ايه؟ اهدي بقى كده على نفسك عشان احنا لازم نتفق على اتفاق ونقول عليه امين. اتفاق ايه؟ انا مفيش بيني وبينك اتفاقات، وبعدين انا زعلانه منك. هنبتدي بقى. هنبتدي ايه؟ نكد. هنبتدي نكد يا بنتي. ده احنا ما كملناش. امال لما تقعدي شهر هتعملي ايه؟ لا يا حبيبي انا ولا بنكد ولا بقلب وشي، انا بس كل الحكايه محروسه، انا عايزه افهم راسي من رجلي. بس كده؟ ادي راسك وادي رجلك، هي شغلانه. ما تبطل استظراف بقى وتقول لي دماغك دي فيها ايه؟ فيها ايه؟ ما فيهاش غيرك يا عسل. يا محروس بطل كدب، انا مش مصدقاك. يا بنت انا بحبك يا بطايه قلبي. يوه مالك؟ انا جعانه ولما بجوع بقى بقفل خلاص، مش شايفه. يعني ايه؟ هتاكليني ولا ايه؟ اكلك ده ايه؟ اسكت. امسك. خرب بيتك. ايه الله، برتقان جميل. يا رب تكوني يعني هديتي شويه. اهي حاجه نسد بيها لحد ما اشوف هتاكلني ايه. اكلك ايه؟ لا يا ماما احنا ما اتفقناش على كده. هو انا كل قرشين هيجولي هاكلك؟ لا يمكن. نعم؟ هو انت عايز تجوعني ولا ايه؟ لا ما قلتش كده، بس احنا اتخلقنا عشان نعيش عشان ناكل، مش ناكل عشان نعيش ونتفس ونحط في بقنا. غلط، كل كلامك غلط على فكرة. هاتلي واحد كده في الدنيا ما بيستكيفش ويستمخمخ من الأكلة الحلوة. وبعدين يا أخويا هو الواحد إيه غير أكلة حلوة ونوم عدلة؟ صدق أنت بتتكلمي صح. بسم الله ما شاء الله عليكي كده وأنت فهماني. بصي بقى يا ست البنات، إحنا نتفق أنا وأنت إن إحنا نجري ورا النعمة. نعمة إيه؟ مش فاهمة. الفلوس، النعمة دي الفلوس. هو في الدنيا أحلى من نعمة الفلوس؟ إيدي على كتفك. أحبك كده وأنت مطوعاني. بس انا مش فاهمه، يعني برغم ان انا مش فاهمه اللي انت بتقوله، بس انا طبعا متفقه معاك ان الفلوس اهم حاجه في الدنيا. اسم الله عليكي. ومفيش اهم مني ومنك. بصي بقى، ما جالناش قرشين حلوين من ورا خالتك نعيمه نفك دماغنا منها، هيجي لنا قرشين حلوين من ورا فوزيه نحطها في نن العين. قول كده بقى يا حبيبي، عمال تلف وتدور وتلف وتدور عشان عايز ترجع لفوزيه. يا بهيمه يا بهيمه، ما انا لسه قايل لك احنا متفقين متفقين اتفاق، انا وانت اتفاق، انا وانت هنبقى عاملين زي الطعم والصناره، اللي يغمز من ناحيتنا ناكل لحمه قبل عظمه. وانا هستفاد ايه؟ ايه اللي تستفيدي ايه؟ يا بيت يا بيت، اللي هيغمز من ناحيتك انا ليا النص وانت ليك النص، واللي يغمز من ناحيتك انا ليا النص وانت النص. انت ما تضمنش يا محروس. لا لا ما اضمنكش يا بت. انا وانتي في مركب واحدة، انا وانتي روحين في سكيبة، انا وحبيبي روحين في سكيبة. انا وحبيبي.